هذاك ميول صاير. قصدك على الهاية، وتقدر تقعد السلم على حرف الحديدة. الحديدة ما نقوسها خالص. تمام، بس السلم الوضع ما يطول تحت. السلم يعني خيو خليه يوصل لهنا. تصير تسد. ها تنزل عليه. تمام تمام. يلا قول يا رب. يا رب. ايوه. ايه. خليك معاي. اركب الحبل النازل المزود. يلا تمام. تعال. خلاص خليني اطلع مشان ما يرفع تراب، تمام؟ ايه. اطلع انت وياه. يلا، وهذا كمان في قنفذ كمان واقع. على مالك شوي. يلا روح. اطلع اطلع، هدي هدي هدي، اطلع اطلع مستوى شوي، اطلع اطلع. يلا اسحب. بس ليش معلي، خليني اطلع صور. اطلع اطلع مستوى. الله يسلمك.